هل تظن أنك أعظم قداسة عند الناس من الله؟ تكلموا على الله. إياك ثم إياك ثم إياك أن يهزمك أحد. كن قويا. إياك أن تهزمك الكلمات. إياك أن يكسرك أحد، أو أحدهم يزرع في قلبك اليأس، أو أحدهم يزرع في قلبك الانطوائية والانعزال. إياك. افرض على الناس وجودك، افرض عليهم وجودك، فإن وجودك أنت، وجودك أمام الناس هو قوة لك وتأثير على الناس. صباح النور والسرور صديقاتي، صباح الخير عليكم الكل. إن شاء الله نهاركم أسعد الأيام. ربي يعطيكم ما تتمنوا، وربي يبلغكم مقاصدكم الكل، وينجح وليداتنا وبنياتنا في الباك، وحتى الصغيرات اللي يقروا في المدرسة وفي الكوليج وفي معناتها في أي مسيرة. ربي ينجح الناس الكل إن شاء الله. بديت معاكم اليوم من الصباح، من فطور الصباح شفتوا القهوة. عملت معها كعيبات ملاوي، عندي عجينة بايتة من الليل خبيتها في الفريجيدير، جبتها وعملتها كعبتين ملاوي. وهنا خلطت شوية غرت وحليب بالسكر للصغيرات. معناتها فطور صباح عادي متاع كل يوم. هنا طيرنا حذر، طيرنا حذر. ان شاء الله ربي يرزق الناس الكل، وربي ان شاء الله يدوم علينا النعمة يا ربي. اللهم ادمها نعمة واحفظها من الزوال. بعد الفطور غسلت المعونات متاع الفطور، وبديت باش نحضر الغداء. لهنا غليت الماء حضرته، خاطرني باش نعمل معناتها كسكسي بالخضرة، كسكسي بالخضرة الخضراء. سيليقو بطاطا وشوي بصل وشوي لحم وطريفات متاع قرع كيف ما تعرفوا، خضرة صيف نقولوا احنا. هنا حضرت اللحم السلق غسلته، نغسلو بالباهي 3 غسلات، ومعاه هاك البصل قطعت عليه البصل. هنا باش نحطو السلق، راهو يحب يتقلب بالباهي حتى لين يذوب. الكمية اللي تحطها لازم تمشي تنقص أكثر من الضعفين. هنا حطيت كل شيء في البارد، راهو مش معناتها زيت سخون ولا حاجة، خاطر السلق تحطه في الزيت السخون يتحرق. حطيت كل شيء في المقفولة. وعلى فكرة السلق راهو يسيب وحده الماء، تخافش منه حتى كي تحطه وحده من غير اي نوع متاع خضره اخرى، ما تخافش منه خاطر هو يسيب الماء. هنا عملت كان سلق وبصل بركه، ومعهم طريفات لحم شويه زيت. القرع بحكم انه معناتها القرع في الحالات الكل، وهذا وقت صيف ويبدا ذايب، يبدا جديد هكا، لازمك تحطه في التاثنية ولا بعد ما يغلي بالباهي معناتها. هنا زدت معهم قرين مكوش، تفاحات حضرتهم كلهم مع بعضهم باش ما نبقاش هذه من عالم. فلفل اكحل وملح وكركم وفاح وفلفل احمر. خليتهم كل يتقلوا. هنا صبت كويس تاي، عملته في الطاوة ذيك باش ما يفيضليش، خاطر البراد ديما نبقى خايفة منه لا يفيض وكذا. هنا زدت طماطم معجونة الكسكسي. شفتوا كمية السلق ما انت مبقاش تحسوا ذيب، مبقاش موجود اصلا. هذيك كعيبة البطاطا، ديما البطاطا اللي نعملها معناتها مصموطة من نقصهاش. هنا باش نبل الكسكسي، عملت كسكسي متوسط. صدقوني عندي سميد ديما ما يقولك كدتني روحي ما نجمتش نكسكس، هيا قلت نعمل كسكسي ونرتاح. بالرغم راهو السميد يجي ابن، راهو المكسكس بليد يجي ابن. اصلا تو يقولك كسكسي متوسط، تحل الباك وتلقاه خشين. الكاميرا ترعى، شد التليفون بايد ونصور بالايد الاخرى. عملت شوي ملح وشوي ماء بارد عادي، بليتهم، ومن بعد نعمل عليهم شوي زيت ونحلهم نحطهم في الكسكاس.
هنا المرقة بدأت تغلي بحكم ماها معناتها مغليته من قبل، وهو راه من المستحسن الماكلة كلها تجيها الماء المغلي يبدا حاضر أسهل، ومعناتها حتى في الطياب يجي أبن. هنا كويس التاي حضر، هذا كاسي أنا شربت كاس التاي وارتحت شوي، وكملت السليطة شوية حشاك مفقوس وطماطم وبصل، زدت عليهم شوي زيت زيتونة وشوي ملح، ما عملت حتى تفاح آخر. سليطة نتاع كسكسي، سليطة عربي. هذاك الزيت وما قطعتوش الزيت كليتو صديقاتي حطينا سلطة في الصحينات، وهنا حضر فطورنا ولا غدانا. كسكسي ما شاء الله ما نحكي لكمش على البنة، معاه سليطة زيناها بالزيتون الأكحل. وديتكم ولا شهيتكم إن شاء الله صديقاتي، إن شاء الله قسمكم الكل في الجنة. وغسلت معوناتي بعد الغداء، غسلتهم الكل، رميتهم في الكنسترو باش يشيحوا. هذا روتيني لليوم وهذه معناتها في نهاري كيفاش تعدى.